بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله إيمانا بالله. لا إله إلا الله يقينا بالله. لا إله إلا الله آمنت بالله. لا إله إلا الله أمانة بالله. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله إيمانا وتصديقا. لا إله إلا الله تلطفا ورزقا.